أطعم حتة بفتيك ممكن تاكلوها ما شفتهاش غير في ورقة لحمة حلوة جدا. معايا جزر وطماطم وتوم وبصل وبطاطس، معايا زعتر وروزماري ملح وفلفل وسبع بهارات. تمام. ومعايا بقى تركاية هنا التحفة، دي دهون انا مجمعاها من البط، من سلق البط، حلوة جدا، بستخدمها في الاكل، بشيل وش الشوربة واعبيه في علبة زي ما انتوا شايفين وبستخدمه في الطبيخ. تمام. زي ما انتوا شايفين قطعت كل الخضار قطع متساوية تقريبا بشكل عشوائي، وحطيت معاها الزعتر والروزماري واللحمة، وبعدين هتبلها بالملح والفلفل وشوية زيت على سمنة. تمام. ممكن زبدة، ممكن زيت بس، ممكن سمنة بس، زي ما انتوا عايزين، لكن انا حبيت اطعم الاكل ويبقى خفيف شوية عشان دهون البط انتوا عارفين قد ايه هي دسمة، ولكن طبعا طعمها خطير، عاملة زي الكريمة يا جماعة. بصوا عاملة ازاي. لخبطت بقى كل الكلام ده على بعضه، وكنت مولعه الفرن على اعلى درجة حرارة ممكنة. هتاخد في الفرن من ساعة الا ربع لساعة، حسب القطعية اللي انت مستخدماها وحسب كمان الكمية اللي انت مستخدماها. الخضار ده في الاخر بيبقى طعمه تحفة جدا ودايب دوب. ورقة قصدير وعليها طبعا ورق زبدة، وهنحط عليها الخضار باللحمة زي ما انتوا شايفين. لو الكمية كبيرة نقدر نعمل طبقات، خضار في الاول وبعدين اللحمة، خضار لحمة، علشان الخضار من تحت بيفضل جوسي وبيخلي اللحمة ما تنشفش في الفرن مع طول الفترة. تمام. هبدأ اقفل عليها كويس جدا جدا، لان اهم حاجة في السوى ان يبقى متقفل عليها كويس عشان تستوي على البخار بتاعها، لان مش هحط اي سوائل. وهسيبها في الفرن، وبعدين هنعمل سلطة تحفة جدا. بصوا انا هقفل عليها ازاي. ومن الناحية التانية نفس الحكاية في صينية في الفرن، طبعا الفرن سخن جدا، انا مولعاه من بدري. يلا بقى على الخضار ونشوف هنعمل سلطة عاملة ازاي. زي ما انتوا شايفين طماطم وفلفل وتفاح وبصل. معايا هنا معلقة كبيرة من عصير الليمون، معلقة كبيرة من خل التفاح، معلقتين كبار زيت وشوية ملح وبس كده. هخلطهم مع بعض كويس جدا لحد ما سماكة الصوص تبقى تقيلة ومختلفة وفاتحة زي ما هتشوفوا دلوقتي. كده انا تمام. هبدأ احط الخضار، انا مقطعاه مكعبات صغيرة جدا. طماطم من غير البذر بتاعها والمية، فلفل حامي ممكن بارد لو انت عايزة، بصل احمر عشان بيبقى طعمه مسكر اكتر، وتفاحة، تفاحة صفرة، تفاحة خضرة، زي ما انت عايزة. بس كده وقلبتهم مع بعض وسبتهم شوية، كانت طعمها يا جماعة رهيب رهيب. وعملت جنبهم شوية رز اصفر، وبس كده خلصنا الاكلة واللحمة كانت استوت. هنطلعها من الفرن ونشوفها مع بعض عاملة ازاي من جوه. دايبة دوب زي الزبدة. بصوا ما شاء الله عليها، حلوة جدا جدا، مع شوية رز اصفر، مع شوية رز بالشعرية، زي ما انت عايزة، والسلطة، وتمام كده، وبألف هنا وشفا.